تخيلي اليوم رح نعيش يوم كامل ببلاش من دون ما نحط ولا ليرة من فلوسنا ولا من جيبنا. okay. اول مرة بنعيش هيك تحدي وهيك فيديو، والفكرة الاولى انتم رح تعطوني اياها. طب كيف رح نعيش ببلاش بيوم كامل؟ انا عندي فكرة، نشحت. تعالوا. يلا يلا. تعالوا، لازم نكتب ورقة نكتب عليها شحدوني او اعطوني فلوس. ساعدوني. هاي شحدوني اول مرة بسمع بيها. يلا يلا روح جيب ورقة. وين من وين نجيب؟ جيبوا كرتونة تحت الدرج بكراتين. وهي الكرتونه رح نكتب عليها ساعدونا بدنا نعيش يوم كامل ببلاش. ايش رايكم؟ فكرة حلوة. اكتب ساعدونا ولا شحدونا؟ ساعدونا. okay يعني شحادين ساعدونا بدنا نعيش يوم كامل ببلاش. ان شاء الله تلاقوا حد يساعدكم ويشحتكم. اذا ما حدا ساعدكم وشحتكم رح تعيشوا طول النهار جوعانين. لا لا. يلا اطلعوا على الشارع. تخيلي حدا عربي يشوفنا ويساعدنا. ايه هو بده يساعدكم، ما انتوا كاتبين هالورقه طويلة عريضة مش حدا يساعدكم. ما بتوقع نلاقي هون كلها تراك. حطوا حطوا اقعدوا بركي حدا بيساعدكم، ان شاء الله يجي حدا عربي يقراها. لا يا رب لا. شو بدكم تعيشوا؟ شو بدكم تاكلوا؟ ما ما بعرف. بدكم تحطوا شيء من جيبكم ولا من فلوسكم. okay. جيبوها ورجعوا. يلا لازم تحكوا ساعدونا. ساعدونا. عم عم تشخر. لك بلا هذيك، تعي تعي يلا ارجعوا ارجعوا محلكم، يلا ساعدونا. ساعدونا ساعدونا. بدنا نعيش يوم كامل ببلاش. لنعيش يوم كامل ببلاش. كامل ببلاش. علوا صوتكم. ساعدونا ساعدونا يا ناس، احنا فقراء، ساعدونا ساعدونا ساعدونا. والله بقتلكم مش حالي. ساعدونا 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 يا ناس، ساعدونا. شافكم حدا؟ واحد مر. عجب فهمان عليكم ولا لا؟ ما بعرف. ساعدونا يا فقيرين. هدول التراك بعرفوا ايش فقيرين. إيه خليهم يعرفوا، ما انتم فقيرين وتعيشوا يوم كامل ببلاش. عم بضحك علينا، مر ضحك علينا. ما ساعدكم؟ لا ما ساعد. يا خسارة، كنا رح تقضوا اليوم انتم جوعانين. يلا نرجع. ساعدونا ساعدونا يوم كامل، يوم كامل ممنوع نشبع. والله بيطلع منك شحادة محترفة. صار لي يومين ماني اكل، ساعدوني ساعدوني. ساعدوني يا روحي انت، والله العظيم لو ماني انا قاعدة معه بنفس البيت لشحته على اربع. ساعدونا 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 ساعدونا. صار لي 5 ايام، صار لي اسبوع ماني اكله، ساعدونا. عجبكم مصر واجي خليكم هون، زعلتوني عليكم، قطعتوني قلبي عليكم. ساعدونا صرنا 100 يوم ما ناكل، صار لنا اسبوع ما ناكله. رح ياكلوا الفلين من جوع. ناكل. عم ناكل فلين، حدا يساعدنا. حاج بهدلة، فوتوا يلا. ساعدونا. والله الله يرزقكم، ساعدونا. بدنا ناكل شيء. لك علي بس افهمكم شغله، تعالوا نروح خلينا نشتغل لخاله وناخذ مصاري مقابل المساعدة. شغلينا؟ يلا يلا. okay. نشتغل مقابل المصاري اهون من هالشحاده. اي والله. امشوا امشوا بهدله، شي بخجل. ساعدونا. عم ياكل الفلين. ما دام فشلنا بالخطة الأولى رح ننتقل للخطة الثانية. شو هي؟ شو هي؟ الخطة الثانية نشتغل مقابل المصاري. okay. يعني ايش ما ساعدنا بشغل البيت ناخذ مقابله مصاري، ما رح نشتغل شيء ببلاش. okay. تعال على امك. تعال تعال تعال. جبت لك عمال نشيطين ومجتهدين ما شاء الله عنهم. ايش اللي بالعمال؟ يي بلزموكي، بركي لازمك شغلة، عملة، تنظيفة، تمسيحة. ما هو لازمني اي شيء، حايسة ومنظفة وكل شيء الصبح. يا خسارة، لتموا طول اليوم جوعانين؟ طب بركي هيك هيك ما بيطلع لك اي شغلة؟ بس بتعرفوا والله لي اسبوع عم اتهير امسح الشبابيك. ايه الحمد لله. وما نظفتوا، ايش رايكم تنظفوها؟ ايه مصاري، بس مقابل مصاري. ها؟ ماشي انا موافقة، بس عندكم مشكلة من اتجاه اليومية؟ لا ما عندنا مشكلة ابدا ابدا. يعني ايش قد ما اعطيتهم عادي؟ إيه بس يعني بتعطيهم حق سندويشة، جوعانين بدهم ياكلوا. ماشي بقى، شوف بعد ما يخلصوا حسب الشغل. رح يشتغل حسب نظيف. الشغل، حسب التنظيف. okay خلص ما وتعطيني عليك يا دور قليل. عمالي. لا ما بتعطيكم قليل، بس انتم نظفوا حسب على انتم السوا. همتكم. okay. شلون همتكم؟ بشوف همتكم بتنظيف. همتهم عالية ما شاء الله. يلا امسكوا. امسك انت كمان. يلا ساعدوا بعض على السوا. بده ياكل بده يشتغل. يلا يلا عشان تعرفوا شو تيجي المصاري. هاي لسه محاولة بسيطة، ان شاء الله تعطيكم مصاري على السوا. تعطينها؟ بتعطيكم. يلا مسحوا مسحوا فداء، فداء منشف، مسحي. مكني ايدك، شديها. اللي بده ياكل بده يتعب، اشتغلي، ما في شيء بيجي ببلاش، كله بيجي بعد تعب. أول مرة بشوفهم بيشتغلوا بهالجهد هاي. يلا يلا بدكم تاكلوا، بدكم تتغدوا، بدكم تتعبوا. اشتغلوا مسحوا. إذا وسخ ما رح تعطيكم مصاري ها. عالسوا عالسوا، نظفوا نظفوا. ده الشباك وراكم مين معلم. هذاك ما بقدر اوصل. هاتوا انا من فوق، انا بساعدكم بيه. كرسي. لانه انا عم اصوركم لازم اساعدكم. او في داعي حطت كرسي. يلا يلا اللي بده ياكل بده يحاول. لا تروح تنكسري. عشان ايش؟ عشان تاكل. مسكتك انا. والله رح ياخذوا هالمصاري بتعبهم وعرق جبينهم. حلال زلال. بسم الله عليكي. لك لك احمد ساعدها لفداء. طلع انت اطول منها. مسح تعال الكرسي تمسح. ما تصدقوا حالكم قلتوا يوم ببلاش ببلاش، لا بدكم تشتغلوا بدكم تتعبوا. احمد مسح على السوا. فيني هون. لك كسرت البلور هيك ما هو هيك. شايفين مصاري ما بتجي بالهين، كل شيء بيجي بعد عناء وتعب. لك مسحتهم فداء. مساعد. لك لك مسح بمكان ما مسحته بيه. لك عبيتنا. لك حوج، لك حوج. خلصتوا فداء؟ ايه. يعطيكم الف عافية والله. طلع الشباك يلمع وراكم لمع. صيح صح لامك يلا. خالي رنوا الجرس، رنوا رنوا. يلا تعي تعي قيمي لنا شو صار هالشباك، والله صار يلمع وراهم لمع. شوفي عليم الله شوف. والله شيء حلو، عجبتوني هيك. كم؟ ما في كم، ما راح اقيم بيه، عندي الخزانة جوا تبعت الماما. ما اتفقنا. لا ما بصير. لا بتتفق. لا عادي. اذا ما اشتغلتوا تبعية الممر ومسحتوه ونظفتوه ما راح اعطيكم اجره. والله انك نصابه. okay خلص بننظفها. يا عمري تعالوا نظفوها، ما بعطيكم اجره. ليه؟ انا كفلت وعلى والله الشغل نظيف هيك وحلو ويعني ما احلاه، لازم ينظفوه. okay يلا. لقيتينا فرصة مكسب. بلش بتمسيح هدول الخزان. okay يلا حبيبي مسحوها. هذول؟ ايه ايه. يعطيكم الف عافية يا عمري، والله استاهلتوا الالف اليوم، استاهلتوا الغداء والعشاء والفطور، الفطور والغداء والعشاء. دي مسحه مسحوا يا عمري انتو. كم لا تعطيهم، ان شاء الله تعطيهم شيء يستاهل. لا يخلصوا بفرجيكم ايش تعطيهم. بس لا تكثري لي مهار مصاري. ان شاء الله. استاهلوا. لا شوف الغزال حسب تنظيف، انا حكيت من اول الفيديو انه حسب تنظيف. طب الشباك لما لك يا لمع وما عجبك رجعتي خليتيه بمسح؟ لا والله عجبني، مشان هيك خليتيه بمسح الخزان. إيه هيك رجعت مع الغزال. يا ريتكم ما انكم مشتغلين على السوا، كان ما خليكم تشتغلوا شيء ثاني. هاي شل وكف. لا كان ما بتعطينا مصاري كمان. ليك وهي شل وكف عشان ما ترجع تشغلكم مرة ثانية. لا نظفوا منيح، ما تردوا عليها، نظفوا نظفوا عشان المصاري. ايه ايه نظفوا خلص، رح اعطيكم مصاري، رح اعطيكم كثير. يعني عم تصندي لهم هالشغل ها كله لحتى يشتغلوه هم؟ اعطيهم اياها كومة واحدة. يعطيكم الف عافية روحي انتو. يلا فوتوا احكوا لها خلصنا. خلصتوا؟ إيه. خلصنا. نظفتوا؟ ايه. وانت كنتي معهم شاهدة شايفة هالشيء؟ اكيد والله شيء بشهي بالمعلمة وراهم. okay هاي اجرتكم. عن جد لا عم تمزحي؟ ليه عن جد اشتركي هيك ليرات؟ غدا وعلى المفتاح. طب انا حكيت لكم كومي، كومي ولا ما كومي هاي؟ طب كومي بس ليرات؟ حتى المتابعين بيشهدوا كومي ولا لا؟ اكتبوا لي. لا ما بكفوا شيء، ما بكفوا شيء. كفوا هذا اللي عندي انا. طب عدوهم كم ليرة؟ هذا اللي عندي. كفوا السندويشتين؟ وبعد ما عديناهم طلعوا معنا 90 ليرة، بس اللي بدي افهمه انه شلون جمعتيهم هال 90 هيك هالليرات؟ هذول من وراهم. ياه. يعني مصاريكم هذا هم لكم. لا صرتوا تشتغلوا طول اليوم اخر شيء المصاري لكم. عادي. ايش بتشتري 90 ليرة؟ اما بتشتري سندويش شاورما. روحوا على ال market بتشوفوا شو جاهز. ايه ما بدي اكل سندويشات الجاهزات، ما بحبوها. والله ما بعرف، هذا اللي عندي، شيلوا واطلعوا برا، يلا شيلوا واطلعوا، اطلعوا اطلعوا. يلا احسن من بلا، احسن من بلا. ارضي جيبي شنطتك، جيبي شنطتك حطيهم بيها. اشتريتوا سندويشات؟ ايه. يلا على المحاسبة. اشتريتوا عيران؟ لا لا. اشتروا عيران، كفوا مصاريكم ولا لا؟ كفوا كفوا. إذا ناقصكم أكمل لكم؟ لا ما تصير. ليه؟ ما تصير. يعني مصرين التحدي اليوم ببلاش؟ ايه. ما بدكم تاخذوا من حدا. عيران؟ ناكل عيران. okay، على المحاسبة. مصاريكي موجودين؟ ايه. تأكدتي منها؟ ايه. يلا روحي. وهي غدا الأولاد بعد عناء طويل، حاولوا يشحدوا ما زبطت معهم واشتغلوا حتى جابوه. شايفين انه ما بشي بيجي بالسهل. هذا درس لكم ودرس للمتابعين، درس للكل. ما بشي بيجي بالسهل. كمان ما في شي ببلاش. ايه والله يا احمد، لك ما في شي بهالحياة ببلاش. حاولنا حاولنا نجيب شي ببلاش ما زبطت معنا، كله بتعب. لحتى الشحادة طلعنا بالشوب. يعني متعب الشحادة، حقه الشحاد، يعني بياخذ مصاري بتعبه وبعرق جبينه. بيطلعوا بالبرد كمان. ايه. الله يكون بعون الناس جميعا. خلصتوا اكل يا حلوين؟ ايه. صحة والف هنا ان شاء الله. ايش رايكم التحلاية نروح ناكلها ببلاش؟ عن جد؟ عن جد؟ من وين؟ من وين؟ لك خالتك اليوم عاملة عيد ميلاد لبنتها، بس شو تحلى عن جد؟ ببلاش؟ ببلاش من دون تعب. من دون تعب. لك عطوها الهدايا لغزل، يلا تحلوا، يلا تحلاية ببلاش، يلا كلوا كلوا، ما تخلوا شيء ما تاكلوا منه. والله تحلاية ببلاش. لك يلا في داعي تحلي، لسه فيها غير اكلات، في كيك وفي اكلات. يلا تحلي تحلي، انت عم تتحلى معنا ببلاش. صحة والف هنا ان شاء الله. يلا استنونا نقطع الكيك وتاكلوا تتحلوا ببلاش. جيبي صحنك. يا سلام، تحلاية وفواكه وكله سوا. اول مرة بشوف هيك شيء والله. اليوم ببلاش بامتياز. صحة والف هنا ان شاء الله. حسن فرجيني صحنك. يا سلام، صحة والف هنا ان شاء الله. لك فداء وينها؟ طمنوني عنها. فرجيني صحنك. بس بكيك. بس كيك. ييه بس تحلاية، لك عبي فواكه، لك اخترمي اليوم ببلاش، رح تضلوا طول اليوم من دون اكل. لك كلي كلي. كيف؟ هاي خلصنا عيد الميلاد ورايحين على البيت، بس الدنيا شوب كتير. ايه ريحتها ما طيبة. عن جد؟ ايه. تعالوا نتعطر ببلاش. ايه. ايوه لك بكفي، لك بكفي. انا بيع طار. هذا للبنات. ما في للصبيان. ليك وهي احمد لقى عطر للصبيان، رح يجربوا ببلاش. يلا جرب. ريحته طيبة. لك بكفي، لك بكفي. لا اخذ خلي. سكر سكر الرجال. ريحته كتير طيبة. ريحته عند ال market. كتير كتير طيبة. وين وين وين؟ شوف هذا باللون الزهري لقيته مفتوح. هي حاطين عينات للتجريب. اوه عطر ومكياج كله ببلاش، والله كويسة. بصير احط مناكير؟ كمان بدك مناكير ببلاش؟ لا ما بصير، رجعي رجعي، ما مفتوح، حرام تفتحي. رجعي رجعي. okay يلا مشي، نشوف لنا شيء ببلاش. يلا يا احمد. okay تعالوا تعالوا يا عفو، يلا يلا يلا. يا في اشتريت اكلات، يعني رح اكل اكلات ببلاش. وانا ما اشتريت اكلات يعني اللي اسرقها. ما في، ما بتخلي. لا ما لا. حاولوا تقنعوهم. عطشانة بدي مي نشف ريقي. يا عمري والله عطشانة. طب شوفي عفوفة عم تشتري مي اشربي معها ببلاش. عفوفة بس شربيني. ايه خرجي الشربي يلا في داء. okay شكرا يا عفوفة. وانت كمان؟ وانت بتشربوها؟ فدوقة فداء شربوكي ولا لا؟ بيشربي اشربي مي ببلاش. يا عمري انت عطشتي؟ يا علي ان شاء الله ولا استاهلت ال like، حطوا لها like لفداء. يا اولاد اكلتوا شيء؟ لا. يا ما صار لكم عشاء ببلاش؟ ايه. يا عمري انتوا جوعانين؟ ايه. تناموا جوعانين ليكون؟ لا والله ما بخليكم تناموا جوعانين، جبت لكم شاورما. yes. هاي ببلاش، هاي من عندي. okay. استاهلتوها. ببلاش يعني. ببلاش اكيد. هاي جبت لكم الكولا، بلشتوا اكل ولا لا؟ لا. ليه بلشوا يا عمري، صحة والف هنا. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا لنا like، إذا ما عجبكم. like، ولا تنسوا. Bye.